متحير يا هالنسوان ما ادري شو وصف كان. يابا بعدك شفت من عندي تلحق تشبع قهر ومغفى اسال ابوك. والله انك شفت المضمومه طلع الشيب بقذا الشم. يعني الصبغه مغطيها الشام. سويت انا اشكال الوان انا اشكم دوب ضم الجن. الله يعينك يا لبست اللبس على الموضة وانت من فتحات بينتن. ذاك النهار انا وبسيف ندور على صبغ ما لقينا قال كل ما اخذاته عمار. خويا شو الصفجن اخذت دم من قلبه وصبغت باظافرجن. خويا شو الصفجن انتن مو بنات ادم انتن من بنات الجن. دورتن على الشبان وغشمرتن كبار السن. والله يا الله اولا ابو رائد من دياله جت اطلاق. والله استر علي لا اسولفهم كلهم ويا قدامي. شو الصفجن يقول كرم الحلبوس من الله لا رحم بيجن. محمد لا شفع الجن دخل الله بعذابه ايش ما يعذب جن. جهنم من تطبنها يقول ابو علي حتى النار تشكي من مصايب جن. والله يابا اليوم المرة ما تحط لي خدع انا وراك والله يابا ترى انت مو وياها نواشش. عمور يقول هالريم من الغرب من منطقة حلاه والشعر جو الردف من مشطة وحلاه من ضقت ريجة عسل مثل الشهد. حلاه يا ترف اشقد ترف جنك غزال بروض. يا ترف اشقد ترف جنك غزال بروض. قلبي همته همد عليش تمشي بروض. اسهامك ببسطة شبد والجسم صاب روض. وقلبي بعصركم مقعر جوك لي حلاه. وقلبي بعصركم مقعر جوك لي حلاه. يلا الشياب هذا موال خاص لمحمد علي الهزيماوي حياه الله.